قال النبي صلى الله عليه وسلم: ماء الرجل أبيض وماء المرأة أصفر، فإذا اجتمع فعلى مني الرجل مني المرأة أذكر بإذن الله، وإذا على مني المرأة مني الرجل آنث بإذن الله. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: شر نساءكم المتبرجات المتخيلات. الحديث في السلسلة الصحيحة. قال صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يدعو من دون الله ند دخل النار. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربعة: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. متفق عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: رأى عيسى بن مريم رجل يسرق، فقال له عيسى: سرقت؟ قال: كلا والذي لا إله إلا هو. فقال عيسى: آمنت بالله وكذبت نفسي. رواه مسلم. وفي رواية: آمنت بالله وكذبت عيني. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله العبد نادى جبريل: إن الله يحب فلان فأحببه، فيحبه جبريل، فينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلان فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. رواه الإمام البخاري. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفر الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجرين. صحيح مسلم. وقال سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه: ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم من النبي صلى الله عليه وسلم، وإن كان لا يسمع بكاء الصبي فيخفف مخافة أن تفتن أمه. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق 3 ليالي إلا على زوج 4 أشهر و10. صحيح الإمام البخاري. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يضرب الصراط بين ظهري جهنم، فأكون أنا وأمتي أول من يجيزه، ولا يتكلم يومئذ إلا الرسل، ودعوة الرسل يومئذ اللهم سلم سلم. صحيح الإمام البخاري. قال عبد الله بن مسعود: ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل يعني نام عن صلاة الفجر، فقيل: ما زال نائما حتى أصبح ما قام إلى الصلاة؟ فقال صلى الله عليه وسلم: بال الشيطان في أذنه. صحيح الإمام البخاري. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سددوا وقاربوا واعلموا أنه لن يدخل أحدكم عمله الجنة، وإن أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. صحيح الترغيب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل زوجته لحاجته فلتأتيه وإن كانت على التنور. صحيح الترمذي. عن أم سلمة قالت: كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. صحيح الترمذي. قال سعد بن عبادة رضي الله عنه: لو رأيت رجل مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصفح. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أتعجبون من غيرة سعد؟ والله لا أنا أغير منه والله أغير مني. صحيح الإمام البخاري. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده: سبوح